مهنة رئيس الكاف الجزائري زفزاف غادي تسمعوها بودنيكم مزيان، وهو غادي يقولها بعظمة لسانه. أنا بعدا الصراحة تعجبت من سمعت المهنة ديالو السابقة. أنا هنا تأكدت وعرفت فين غادية الكرة القدم الخرخورية في القوة الهاربة الطزطوزية. والله حتى غادي تسمعوا المهنة ديالو كيفاش كانت وشنو كان كيدير. هذا اللي قالك بغى ينافس فوزي القجع. الفرأس راهي بالنسبة للحوم البيضاء. بزاف كان يبيع الدجاج ولا كيفهم في الكرة. الفرأس راهي بالنسبة للحوم البيضاء. بزاف كان يبيع الدجاج ولا كيفهم في الكرة. سمعتوها دابا مزيان شنو كيقول؟ راه كان كيبيع الخرفان والدجاج، هذه هي المهنة ديالو، يعني كان قزار ودروك يبغى يتعاند مع فوزي القجع. يا ودي يا ودي يا القوة البطاطسية. الفرأس راهي بالنسبة للحوم البيضاء. بزاف كان يبيع الدجاج ولا كيفهم في الكرة. سمعتي يا خويا، هذه هي المهنة ديالو، كان يبيع الخرفان والدجاج وبغى ينافس فوزي القجع. وشوف ها انتم دابا، انتم الرأي ديالكم، عطيونا الرأي ديالكم، قولوا لينا شنو دابا، شنو هاد الشيء هذا.